هي يا سجاني، هي يا عتم الزنزاني، هي يا سجاني، هي يا عتم الزنزاني. علي شرفي مدير تنفيذي لجمعية أعمال التنمية والنظام المسؤولين مواطن تونسي. بأفكار أو رؤى نجم نصلحوا بها المنظومة السجنية في تونس. والله كي يقولوا المنظومة السجنية في تونس صحيح لازم الدولة أول حاجة يكون الدولة معناها تكون متعاونة مع المجتمع المدني اللي يلعب دور كبير في وقتنا تو، ولازم يكون عنده هو الدور الرئيسي في الحكاية هذه. بالنسبة لنا معناها كجمعية معناها كنشط في المجتمع المدني عندي هكا اقتراح، علاش ما يكونش معناها ثم دي كلوب داخل السجون، معناها كلوب تاع مسرح تاع سينما، وتكون باتفاق مع الوزارات معناها السياده والمشرفه على السجون والاصلاح، وما بين جمعيات المجتمع المدني معناها جمعيات مكونات المجتمع المدني، بتل فاصون انه معناها السجين يكون معناها منخرط في كلوب من هذه الكلوب هذوما، واذا كان معناها هو برهن على حسن سلوك ويتعلم ثقافه جديده، علاش لا نقص له المده الزمنيه نتاع الحكومه نتاعو، وهكاك نكونوا ضربنا عصفورين بحجره واحده. اول حاجه هو دخل في نظام ثقافي جديد ينجم يبدل له معناها الفكر نتاعو اللي الدنيا ماهيش مقتصره كان على الحوايج الموجوده غادي. وثاني حاجه هو انه ربح معناها مده العقوبه قلصت له، وعلاش لا ما يستعملهاش وقت اللي يخرج.